أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بعظيم قديم كريم مكنون مخزون أسمائك وبأنواع أجناس رقوم نقوش أنوارك وبعزيز إعزاز تعزز عزتك وبحول طول جول شديد قوتك وبقدر مقدار اقتدار قدرتك وبحول طول جول شديد قوتك وبقدر مقدار اقتدار قدرتك وبتأييد تحميد تمجيد تعظيم عظمتك وبسمو نمو علو رفعتك وبقيوم ديموم دوام مدتك وبرضوان غفران أمان مغفرتك وبرفيع بديع منيع سلطانك وسطوتك وبرهبوت عظموت جبروت جلالك وبصلاة سعات سعة بساط رحمتك وبلوامع بوارق صواعق عجيج هجيج رهيج بهيج نور ذاتك وببهر قهر جهر ميمون ارتباط وحدانيتك وبهدير هيار تيار نيار أمواج بحرك المحيط بملكوتك وباتساح انفساح ميادين برازخ كرسيك وبهيكليات علويات روحانيات أملاك أفلاك عرشك وبأملاك الروحانيين المدبرين للكواكب المديرة بأفلاكك وبحنين أنين تسكين قلوب المريدين بقربك وبخضعات حرقات زفرات الخائفين من سطوتك وبآمال نوال أقوال المجتهدين في مرضاتك وبتفضيع تفضيع تفضع تعظيم مرائر الصابرين على بلوائك وبتعبد تمجد تجلد العابدين على طاعتك يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا قديم يا مقيم يا قويم اطمس بطلس بسم الله الرحمن الرحيم شر سويداء قلوب أعدائنا وأعدائك ودق أعناق رؤوس الظلمات
القيامة بسيوف نشآت قهرك وسطوتك، واحجبنا بحجبك الكثيفة بحولك وقوتك عن لحظات لمعات أبصارهم الضعيفة بعزتك وقدرتك وسطوتك يا الله يا الله يا الله. وصب علينا من أنابيب ميازيب التوفيق في روضات السعادات آناء ليلك وأطراف نهارك، وأغمسنا في أحواض سواقي مساقي برك ورحمتك، وقيدنا بقيود السلامة عن الوقوع في معصيتك يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا قديم يا قويم يا مقيم يا مولاي يا قادر يا مولاي يا غافر يا لطيف يا خبير. اللهم ذهلت العقول وانحسرت الأبصار وحارت الأوهام وضاقت الأفهام وبعدت الخواطر وقصرت الظنون عن إدراك كنه كيفية ذاتك، وما ظهر من بوادي عجائب أنواع أصناف قدرتك دون البلوغ إلى تلألؤ لمعات بروق شروق أسمائك يا الله يا الله يا الله يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا قديم يا قويم يا مقيم يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث يا غياث المستغيثين أغثنا. لا إله إلا أنت برحمتك ارحمنا. اللهم محرك الحركات اللهم محرك الحركات ومبدئ نهايات الغايات ومخرج ينابيع قضبان النبات ومشقق صم جلاميد الصخور الراسيات والمنبع منها ماء معينا للمخلوقات والمحيي به سائر الحيوانات والنباتات والعالم بما اختلج في صدورهم من أسرارهم وأفكارهم وفك رمز نطق إشارات
وفك رمز نطق إشارات خفيات لغات النمل السارحات. يا من سبحت وقدست وعظمت وكبرت ومجدت لجلال جمال كمال أقوال أعظام عزه وجبروته ملائك سبع سماواتك جعلنا في هذا العام وفي هذا الشهر وفي هذه الجمعة وفي هذا اليوم وفي هذه الساعة وفي هذا الوقت المبارك ممن دعاك فأجبته وسألك فأعطيته وتضرع إليك فرحمته وإلى دارك دار السلام أدنيته بفضلك يا جواد يا جواد يا جواد. جد علينا وعاملنا بما أنت أهله ولا تقابلنا بما نحن أهله إنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا قديم يا قويم يا مقيم يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث يا غياث المستغيثين أغثنا. لا إله إلا أنت وبرحمتك يا أرحم الراحمين. أسألك اللهم أن تصلي على سيدنا محمد وآله وأصحابه وتسلم وأن تقضي حوائجنا يا الله يا الله يا الله والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بعظيم قديم كريم مكنون مخزون أسمائك وبأنواع أجناس رقوم نقوش أنوارك وبعزيز إعزاز تعزز عزتك وبحول طول جول شديد قوتك وبقدر مقدار اقتدار قدرتك وبحول طول جول شديد قوتك وبقدر مقدار اقتدار قدرتك وبتأييد تحميد تمجيد تعظيم عظمتك وبسمو نمو علو رفعتك وبقيوم ديموم دوام مدتك وبرضوان غفران أمان مغفرتك وبرفيع بديع منيع سلطانك وسطوتك وبرهبوت عظموت جبروت جلالك وبصلاة سعات سعة بساط رحمتك وبلوامع بوارق صواعق عجيج هجيج رهيج بهيج نور ذاتك وببهر قهر جهر ميمون ارتباط وحدانيتك وبهدير هيار تيار نيار أمواج بحرك المحيط بملكوتك
وباتساح انفساح ميادين برازخ كرسيك، وبهيكليات علويات روحانيات أملاك أفلاك عرشك، وبأملاك الروحانيين المدبرين للكواكب المديرة بأفلاكك، وبحنين أنين تسكين قلوب المريدين بقربك، وبخضعات حرقات زفرات الخائفين من سطوتك، وبآمال نوال أقوال المجتهدين في مرضاتك، وبتفضيع تفضع تعظيم مرائر الصابرين على بلوائك، وبتعبد تمجد تجلد العابدين على طاعتك، يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا قديم يا مقيم يا قويم. اطمس بطلسم. بسم الله الرحمن الرحيم. شر سويداء قلوب أعدائنا وأعدائك، ودق أعناق رؤوس الظلمة بسيوف نشآت قهرك وسطوتك، واحجبنا بحجبك الكثيفة بحولك وقوتك عن لحظات لمعات أبصارهم الضعيفة بعزتك وقدرتك وسطوتك يا الله يا الله يا الله. وصب علينا من أنابيب ميازيب التوفيق في روضات السعادات آناء ليلك وأطراف نهارك، وأغمسنا في أحواض سواقي مساقي برك ورحمتك، وقيدنا بقيود السلامة عن الوقوع في معصيتك، يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا قديم يا قويم يا مقيم. يا مولاي يا قادر يا مولاي يا غافر يا لطيف يا خبير. اللهم ذهلت العقول وانحسرت الأبصار وحارت الأوهام وضاقت الأفهام وبعدت الخواطر وقصرت الظنون عن إدراك كنه كيفية ذاتك، وما ظهر من بوادي عجائب أنوارك
كناف قدرتك دون البلوغ إلى تلألؤ لمعات بروق شروق أسمائك يا الله يا الله يا الله يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا قديم يا قويم يا مقيم يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث يا غياث المستغيثين أغثنا لا إله إلا أنت برحمتك ارحمنا اللهم محرك الحركات اللهم محرك الحركات ومبدئ نهايات الغايات ومخرج ينابيع قضبان النبات ومشقق صم جلاميد الصخور الراسيات والمنبع منها ماء معينا للمخلوقات والمحيي به سائر الحيوانات والنباتات والعالم بما اختلج في صدورهم من أسرارهم وأفكارهم وفك رمز نطق إشارات خفيات لغات النمل السارحات يا من سبحت وقدست وعظمت وكبرت ومجدت لجلال جمال كمال أقوال أعظام عزه وجبروته ملائك سبع سماواتك جعلنا في هذا العام وفي هذا الشهر وفي هذه الجمعة وفي هذا اليوم وفي هذه الساعة وفي هذا الوقت المبارك ممن دعاك فأجبته وسألك فأعطيته وتضرع إليك فرحمته وإلى دارك دار السلام أدنيته بفضلك يا جواد يا جواد يا جواد جد علينا وعاملنا بما أنت أهله ولا تقابلنا بما نحن أهله إنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة يا أرحم الراحمين يا الله يا الله يا الله يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا قديم يا قويم يا مقيم يا نور يا هادي
يا باقي يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث يا غياث المستغيثين. يا غياث المستغيثين أغثنا. لا إله إلا أنت وبرحمتك يا أرحم الراحمين. أسألك اللهم أن تصلي على سيدنا محمد وآله وأصحابه وتسلم، وأن تقضي حوائجنا يا الله يا الله يا الله. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.